ايه هي الهاشتاجز؟ هل الهاشتاج فعلا بتفيد او بتنفع؟ ازاي تلاقي احسن هاشتاج ليك او للبراند بتاعتك؟ ازاي تستعمل الهاشتاج علشان تزود المتابعين على الانستجرام؟ وكمان ايه هي الهاشتاجز الممنوعة او الباند هاشتاج؟ كل دي اسئلة مهمة جدا جدا، اي صاحب محتوى او براند او بيزنس حابب يسوق لنفسه على الانستجرام لازم يكون عارف اجابتها، وان شاء الله هنجاوب على كل الاسئلة دي واكتر في فيديو النهاردة. يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي إبراهيم ظاهر. لو دي أول مرة ليك هنا في القناة، فأنا بعمل كورسات عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس من البيت، وبالأخص في التسويق الإلكتروني والطباعة عند الطلب أو البرنت أون ديماند. فلو أنت مهتم بأي حاجة من الحاجات دي ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. النهارده هنكمل كورس السوشيال ميديا ماركتينج، وفي الكورس ده هنعرف كل ما يخص السوشيال ميديا بالتفصيل، وهنتعلم ازاي نسوق للبراند او البيزنس بتاعنا على مواقع التواصل باحترافيه. وفي الحلقات اللي فاتت ابتدينا كلام على الانستجرام، عرفنا ايه انواع الحسابات الموجوده على الانستجرام، ازاي تختار اسم، ازاي تعمل لوجو مجاني، وازاي تكتب بايو احترافيه. فلو فاتك اي حاجه من الحاجات دي ما تنساش ترجع تتفرج عليها علشان تستفيد. والنهارده ان شاء الله هنتكلم عن الهاشتاجز. والسؤال هنا بقى ايه هو الهاشتاج؟ الهاشتاج ده عباره عن كلمه او عباره مسبوقه بعلامه الشباك او العلامه اللي انت شايفها هنا ديت، وبتخدم اكتر من هدف بالنسبه للشركه او السوشيال ميديا، وبالنسبه كمان للعميل او لمستخدم السوشيال ميديا، وهنتكلم عليهم كمان شويه. والحقيقه الهاشتاج دي من اقوى الادوات المتاحه على الانستجرام اذا عرفت تستعملها. ومن ساعه ما طلعت الهاشتاج ونظامها كل شويه قاعد بتغير على السوشيال ميديا، وده طبعا عامل مشاكل كتيره جدا بين صناع المحتوى واصحاب البراندز او البيزنس اللي بيسوقوا على الانستجرام، لان هم مش عارفين يستقروا على استراتيجيه معينه يعرفوا يستعملوها او يستمروا عليها في الانستجرام. وده كله طبعا بيجي للمبادئ الغلط في بناء الهاشتاج ليست بتاعتك او قائمه الهاشتاجات بتاعتك. بس ما تقلقش، النهارده هقول لك على احسن طريقه تقدر تبني بيها الهاشتاج ليست، حتى لو الوضع اتغير او السيستم الهاشتاجز اتغير، فانت الاساس بتاعك اللي هنتكلم فيه النهارده هو اللي هتعرف تبني عليه الهاشتاج ليست بتاعتك بكل سهوله. مبدئيا كده في سببين اساسيين بيخلوك تستعمل الهاشتاجز اصلا. اول سبب بقى وهو اللي معظم الناس عارفينه هو زياده الريتش او التفاعل على الحساب بتاعك. استعمال الهاشتاج مع الوقت بيزود الريتش بتاع حسابك او التفاعل بتاع حسابك، وده بيعني انه بيوصل المحتوى بتاعك لاكبر عدد ممكن من الناس. والناس دي يا اما بتستعمل الهاشتاج او بتدور على الهاشتاج او مهتميه بنفس المحتوى اللي في الهاشتاج او عاملين للهاشتاج فولو. ايوه فعلا ممكن تعمل للهاشتاج فولو. اما تاني سبب بقى واللي الناس بتستهتر بيه جدا هو ان الهاشتاجز بتحط حسابك في حاجه زي الكاتيجوري او المجموعه. طب يعني ايه بقى بيحط حسابي في كاتيجوري او مجموعه؟ تعال نوضحها بمثال. يعني مثلا انت لو عندك صفحة على الانستجرام بتتكلم عن اليوجا، وكل محتواك وكل الهاشتاجز بتاعتك بتتكلم عن اليوجا، فبالتالي انت بتقول لانستجرام معلومات كافية عن حسابك او الهدف من حسابك. انا هو كل حاجة في حسابي عن اليوجا، من محتوى لهاشتاجز للبايو لكل حاجة. فبعد كده بيدخلوا حسابك في مجموعة اليوجا، وبعد كده بيبتدوا يطلعوا محتواك للناس اللي مهتمية بنفس الكاتيجوري او بنفس المجموعة دي. وطبعا ممكن تشيل اليوجا او النيش اليوجا المثال اللي انا اتكلمت فيه وتحط مكانه اي نيش، هتلاقيه برضو بيحصل معاه نفس الكلام. طبعا اكيد لو انت بتتفرج عليا في فيديو دلوقتي ده معناه ان انت دورت على استراتيجيات كتير وفي اماكن كتير، وكل واحد بيطلع لك بكلمه. واكيد سمعت ناس بتقول لك بص انت تاخد بقى ال 30 هاشتاج اللي الانستجرام بيسمح لك بيهم في البوست الواحد وتقسمهم على 3. اول 10 هاشتاج لازم يكون النتائج بتاعت كل واحد فيهم اقل من 50,000. ثاني 10 هاشتاج لازم تكون النتائج في كل واحد فيهم بين 50,000 و100,000. واخر 10 هاشتاج لازم تكون النتائج فيهم اقل من 500,000. بس الكلام ده حقيقي مش صح 100%، لان في عوامل مهمه جدا جدا بنختار على اساسها الهاشتاجز محدش تقريبا بيتكلم عليها خالص. خليني اوضح لك انا قصدي ايه. انت ممكن تلاقي هاشتاج عليه 50,000 نتيجه، وده شيء كويس جدا، بس هل الهاشتاج ده هو الهاشتاج الصح ليك؟ علشان كده وانت بتدور على الهاشتاجز بتاعتك لازم تلاقي فيهم نقطتين مهمين جدا. اول نقطه وهي الاكتيف هاشتاج، او ان الهاشتاج ده يكون نشيط او عليه
اي تفاعل. تاني نقطة وهي ان الهاشتاجز دي تكون هاشتاجز محددة او اللي اسمها سبيسيفيك نيش هاشتاج. طب تعالى نتكلم كده على اول نقطة ونشوف الهاشتاجز النشيطة. الانستجرام ممكن يعرفك الهاشتاج ده عليه كام نتيجة، بس ما بيعرفكش هو وصل للكام نتيجة دول في مدة قد ايه، او كام واحد بيستعمل الهاشتاج ده حاليا، او مثلا المنافسة على الهاشتاج دي عاملة ايه. وده طبعا بيصعب على المستعملين معرفة ايه هي الهاشتاجز الاكتف او الهاشتاجز النشيطة. بس الحقيقة في طريقتين ممكن تستعملهم في انك تحدد مدى نشاط الهاشتاج دوت، وهل هو مناسب ليك انك تخش تنافس فيه ولا لا. اول طريقة وهي ان انت تدخل على الهاشتاج وتعمل سيرش عليه وتاخد اول 9 نتائج او اول 9 بوستات موجودين في الهاشتاج ده، بشرط ان البوستات دي ما يكونش عدى عليها اكتر من شهر من موعد ما تعمل لهم بوست، بالاضافه الى ان البوستات دي تكون في نفس المجال او في نفس النيش البوستات اللي انت هتعمل لهم بوست. بعد كده تمسك كل اللايكات اللي في ال9 بوستات دول وتجمعهم، وتمسك كل الكومنتس اللي في البوستات دي وتجمعهم، وتقسم العددين دول كل واحد فيهم على 9 علشان تطلع المتوسط. فلو كانت الرقم اللي طالع او المتوسط دوت اقل من او بيساوي عدد اللايكات او الكومنتات اللي انت اصلا بتحققها على البيج بتاعتك على الانستجرام، اذا الهاشتاج ده ممتاز جدا جدا ولازم تستعمله على طول. طب لو المتوسط ده اعلى نعمل ايه؟ لازم تشوف الرقم ده اعلى بقد ايه. لو المتوسط او الرقم ده اعلى بمسافه كبيره بارقام كتير، مثلا 1000 2000 لايك وانت طالع، ده معناه ان الهاشتاج ده عليه منافسه كبيره جدا جدا، وان انت تعمل رانك عليه او ترنك على الهاشتاج ده هيكون صعب جدا بالنسبه لك. وكون ان انت تستعمل تاج عليه منافسه قليله ده احسن بكتير جدا من التاجز اللي عليها منافسه عاليه، لان انت هتخش وهتاخد رانك عالي جدا باقل اللايكات الممكنه. اما تاني طريقه في معرفة مدى نشاط الهاشتاج وهي استعمال الادوات اللي موجودة على الانترنت، وهنتكلم في الموضوع ده كمان شوية. طب تعالى بقى نشوف نقطة الهاشتاجز المحددة او السبيسيفيك نيش هاشتاج. السبيسيفيك نيش هاشتاج ده يا اخي الكريم هو هاشتاج عادي جدا بيتكلم عن حاجة محددة في البوست او في الكابشن بتاع البوست او في الحساب بتاعك. طب خلينا نقول مثال كده علشان الكل يفهم يعني ايه سبيسيفيك نيش هاشتاج. لو اخدنا مثلا نيش زي نيش الجيمنج، هو نيش كبير جدا جدا بينقسم لاكتر من حاجه. ممكن اقول موبايل جيمنج او العاب التليفون، ممكن اقول كونسول جيمنج اللي هي العاب البلاي ستيشن او الاكس بوكس، وممكن اقول البي سي جيمنج وهي العاب الكمبيوتر، وبعد كده البورد جيمنج اللي هي الالعاب الطاوله والحاجات دي كلها تعتبر جيمنج برضو بس اللي هي الفيزيكال جيمز يعني. طيب فلو خدنا مثلا انا عندي شوب وبتكلم عن الكونسول جيم، فانا ابتديت من الجيمنج وبعد كده نزلتها للكونسول جيمنج او البي سي جيمنج. لو انا مثلا ببيع كفر للكونسول او دراع البلاي ستيشن بحط عليه كفر او حاجه، فبالتالي انا نزلت كمان خطوه او حددت النيش جامد لدرجه ان انا وصلت للكونسول كفر او دراع اللي هي الكفر بتاع دراع البلاي ستيشن. فبالتالي انا بقعد احدد في النيش واصغر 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 او اعمل ليفل داون لحد ما اوصل لاقل حاجه ممكن اوصل لها في النيش واقوم حاططها في هاشتاج، وبكده يبقى هو ده اسمه السبيسيفيك نيش هاشتاج. بالنسبه بقى للادوات اللي هتساعدك في اختيار الهاشتاجز، ففي منها المدفوع وفي منها المجاني. والحقيقه الادوات المدفوعه هتوفر عليك وقت كبير جدا جدا في تحديد الهاشتاج الاكتف او الهاشتاج النشيط والهاشتاجز المحدده. ومن احسن الادوات المدفوعه اللي انا استعملتها الحقيقه هي هاشتاج سلاير. هاشتاج سلاير واحد من احسن الادوات اللي ممكن تستعملها في مجال الهاشتاج ريسيرش لاكتر من سبب الحقيقه. وهي اول حاجه، انت لما تيجي تفتح الابلكيشن اللي موجود على الكمبيوتر او حتى موجود على التليفون هتلاقي فيه كلمه هاشتاج وكومبيتيتورز. اول واحده اللي هي كومبيتيتورز ديت بتدخل المنافسين ليك في نفس المجال، بتحط اسمهم او التاج بتاعهم اللي موجود على الانستجرام او اسم الصفحه بتاعتهم، وهو بيطلع لك كل الهاشتاجات اللي الكومبيتيتور ده او المنافس دوت بيستعملها، ويقول لك احسن الهاشتاجات اللي انت ممكن تستعملها في ان انت ترانك عالي علشان تستعملها على طول. وتاني حاجه وهي الهاشتاج بار او اختيار الهاشتاج دوت، هتيجي هنا تكتب الهاشتاج المتعلق بالنيش بتاعك وهو هيطلع لك كل الاقتراحات المتعلقه بالنيش ده. مش بس كده، هيجيب لك كمان مدى صعوبه ان انت تاخد رانك عالي او رانك منخفض او ايه هي المنافسه في النيش دوت، علشان تبقى انت عارف انت داخل على ايه او هترنك ازاي في الهاشتاج ده. طبعا بالاضافه الى بعض المميزات الثانيه زي انت ممكن تسجل في الهاشتاجات اللي انت استعملتها في جروبس وتستعملها بعد كده من غير ما تضيع وقت. طبعا هم بياخدوا $9 في الشهر وهم مش سبونسر للحلقه ولا اي حاجه ولا في لينك احاله ولا اي حاجه. الاداه حلوه فحبيت اقولها لها وافيد الناس مش اكتر.
الأداة التانية المدفوعة معانا النهارده وهي انفلاكت، واحد من أقوى برضو الأدوات اللي ممكن تستعملها. الحقيقة الموقع ده كان مجاني من فترة بس اتباع لشركة وبعد كده اتحول وحطوا نظام جديد فيه مدفوع. الأداة دي بتسمح لك إنك تحط لحد 5 تاجات مرة واحدة، وهو بيشوف ال5 تاجات دي علاقتهم ببعض وبيطلع لك نتائج ريزلتات هتكون لها علاقة بال5 تاجات دول مرة واحدة، بحيث إن أنت تطلع نتائج دقيقة جدا جدا عن النيش بتاعك، وبيطلعها لك في صورة 3 عواميد: frequent average ورير. طبعا الرير ديت اللي عليها منافسه قليله واللي انت ممكن تستعملها في ان انت تطلع الرانك بتاعك في مستوى عالي. طبعا الاداه ديت غاليه شويه عن الاداه اللي فاتت، هي تقريبا ب $14 وبرده مش سبونسر للحلقه ولا اي حاجه. هتلاقي برده اللينك تحت في الديسكريبشن وتقدر تشوف اللي يناسبك وبعد كده تختار وتستعمله براحتك. طبعا هنا تقريبا بيسمح لك بمره واحده مجانيه تقدر تعمل تاج ريسيرش مره واحده بشكل مجاني. فلو انت هتعمل الحركه دي حاول ان انت مثلا تجمع اهم 5 تاجات في النيش بتاعك واكتبهم واعمل كوبي لكل التاجز اللي موجوده بره، بحيث تبقى انت استفدت وما تحتاجش الاداه دي خالص. وطبعا في ادوات مجانيه تقدر تستعملها، بس لازم تاخد بالك ان المواقع ديت ممكن بعد كده تقلب بفلوس ويطلب منك فلوس، علشان المواقع دي اول ما بتتعرف ويبقى عليها اودينس كبير بتتباع علشان بيبقى سعرها علا وبقت معروفه عند الناس، زي موقع انفلاكت اللي انا اتكلمت عليه اخر واحد واللي كان مجاني كان اسمه انجرامر قبل كده. ومن اهم المواقع المجانيه اللي ممكن تستعملها موقع سيستريكس. موقع سيستريكس هو موقع سهل وبسيط جدا والتعامل معاه اسهل ما يكون، بيديك فرصه انك تحط 3 هاشتاجات موجوده هنا في السيرش بار. فلو جينا مثلا كتبنا جيمنج هيقوم مطلع لك كل النتائج اللي على كلمه جيمنج. تقدر تشوف هنا سي مور، هتلاقي في كل النتائج او الهاشتاجات اللي لها علاقه بكلمه جيمنج واللي موجوده على الانستجرام، بالاضافه الى في مؤشر البوبيولاريتي هنا، ده اللي هو مدى استعمال الناس لكلمه جيمنج او الناس اللي بتستعمل كلمه جيمنج بيستعملوا ايه كمان معاها، علشان تعرف الحاجات اللي عليها اللي هي اللي استعمالها بتاعتها قليله، تخش تشوف على الانستجرام وتشوف المنافسه عليها عامل ايه. طبعا انت ممكن تحط كمان 2 هاشتاج هنا مثلا زي فيديو جيمز وكونسول، هيطلع لك عمودين هنا برضو بنفس الكلام، هتعمل سي مور او شو مور هتلاقي برضو هاشتاجات كتير طلعت لك هنا تقدر تستعملها زي ما انت عايز. الموقع الثاني الفري معانا النهارده وهو فور ديسبلاي بيربس اونلي، هسيب لك اللينك تحت في الديسكريبشن برضو بحيث تدخل عليه. هنا بقى تحس انه ستايل الموقع قديم جدا جدا من ايام مثلا السبعينات ولا حاجه، بس برضو الموقع بيأدي الغرض ومفيش فيه اي حاجه. هتيجي هنا فوق برضو هتكتب من هاشتاج ل3 هاشتاجات جيمنج مثلا، هيقوم مطلع لك هنا كل الهاشتاجات اللي لها علاقه بالجيمنج زي ما انت شايف هنا كده، نينتندو جيمر جراي، وبرضو عندك مؤشرات هنا موجوده ريليفنس وكمان البوبيولاريتي اللي هي مدى قرب الهاشتاج ده من الهاشتاج اللي انا كتبته، والبوبيولاريتي مدى انتشار الهاشتاج ده وسط الناس. ممكن تحط كمان 2 هاشتاج هنا، تعمل كده داش هيقوم مطلع لك برضو 3 قوائم زي اللي فات كده بالظبط، وتقدر تختار منهم اللي انت عايزه او اللي يناسب الحساب بتاعك على الانستجرام. وخد بالك ان الادوات اللي اتكلمنا عليها ديت هي ادوات مجانيه ما فيهاش المميزات اللي بتسهل عليك الوقت زي الادوات المدفوعه، فبالتالي انت هتاخد كل هاشتاجز من الهاشتاجز دي وتروح على الانستجرام وتعمل سيرش وتاخد اول 9 بوستات وبعد كده تجمع اللايكس وتطلع المتوسط وتشوف المنافسه على الهاشتاج دوت هل مناسبه ليك ولا لا، وبعد كده تقعد تبني في الهاشتاج ليست بتاعك. وبجانب الادوات اللي احنا اتكلمنا عليها دي ما تنساش تروح على الكومبيتيتورز او المنافسين بتوعك وتشوف الهاشتاجز اللي هم بيستعملوها وتاخدها كده وتعمل عليها سيرش تشوف اللي يناسبهم اللي يناسبك منهم وتستعمل. تعال بقى نتكلم على حاجه مهمه جدا جدا وهي الباند هاشتاج. مبدئيا كده لازم تبعد كل البعد عن الباند هاشتاج لانها ببساطه شديده هتاذي الحساب بتاعك. الباند هاشتاجز او الهاشتاجات الممنوعه هي هاشتاجز عاديه جدا بس الانستجرام منع التعامل عليها او وقفها لاكتر من سبب الحقيقه، وهي اول حاجه بيبقى عليها استعمال اكتر من احتمال الهاشتاج، او تاني حاجه بيكون عليها محتوى او انتشر عليها محتوى بينتهك قوانين الموقع. طب تتاكد اذا كانت الهاشتاجز دي ممنوعه ولا لا ازاي؟ هقوم بسرعه رايح على جوجل وكاتب فوق في السيرش باند هاشتاج
تشيكر، واقوم فاتح اول ويب سايت هنا هلاقيه فتح لي موقع بالمنظر دوت. دي لسته انا كنت مجهزها للجيمنج من المواقع اللي انا لسه موريها لكم. ديت لسته انا كنت مطلعها للجيمنج، ورحت حاططهم هنا وضاغط تشيك، هيقوم قايل لي هنا كوريكت هاشتاج، يعني كل الهاشتاجات بتاعتي سليمه 100% ومفيش اي مشاكل عليا اني لو استعملتها. طب نيجي بقى نسال شويه اسئله مهمه كده، انا عارف ان انتوا هتسالوها. استعمل كام هاشتاج في البوست الواحد؟ والحقيقه مفيش رقم سحري بيقول لك حط رقم معين من الهاشتاجز في البوست الواحد. انت اخرك 30 هاشتاج في البوست الواحد. استعملت ال 30، استعملت 27، استعملت 13، استعملت 22، براحتك خالص. بس المهم ان يكون الهاشتاجز ديت لها علاقه بالنيش بالبوست ومحققه الشروط اللي احنا اتكلمنا عليها في اول الفيديو. طب هل استعمل نفس قائمه الهاشتاج اكتر من مره او على اكتر من بوست عادي؟ الحقيقه لا. في ناس كتير جدا بتقوم عامله 30 هاشتاج وحطاهم في البوست وتعمل كوبي بيست على كل البوستات بتاعتهم، سواء النهارده بكره بعده مهما كان موضوع البوست بتحط نفس ال 30 هاشتاج. وطبعا ده غلط كبير جدا جدا، لان بالنسبه للانستجرام انت بالنسبه له انت كده بتطلع مثلا حاجه مش طبيعيه. مفيش حد بيستعمل نفس 30 هاشتاج او بينزل صور في نفس الموضوع كل مره. لازم يبقى في حاجه مختلفه على الاقل، او كلمه مختلفه، او موضوع انت بتتكلم فيه مختلف، الكابشن مختلف، في حاجه مختلفه. ففي ناس حتى بتحطها بنفس الترتيب. فلو انت مثلا فلنفترض انت عندك مثلا 5 6 تاجات لهم علاقه بالنيش دايركتلي، ودول اللي بتبقى موجودين في كل البوستات، على الاقل غير اماكنهم. بس لازم تستعمل لسته جديده مع كل بوست، ومش بس كده بل كمان تغير ترتيب اماكن الهاشتاجز ديت علشان الانستجرام ما يفتكرش ان انت روبوت او سبامر. السؤال الثالث، اكتب الهاشتاجز في الكابشن ولا اكتبهم في كومنت؟ الحقيقه انت المفروض تكتبهم في الكابشن علشان تلحق كل ثانيه الهاشتاجز موجوده في البوست لما تعمل له بوست على الانستجرام. هل لو انا اهتميت بالهاشتاجز ده معناه ان الحساب بتاعي هيجي له فولورز كتير وتفاعل كتير بقى وهيبقى مشهور؟ طبعا الحقيقه الاجابه على السؤال ده لا. في حاجات كتيره جدا لازم تعملها بجانب الهاشتاجز علشان الاكونت بتاعك يبتدي يظهر في مواقع البحث، سواء كان على الاكسبلور بيج او يطلع على النيوز فيد او في السجستشنز، وبعد كده تبتدي تشتهر. وان شاء الله في الكورس بتاعنا هنتكلم على كل حاجه لها علاقه بالسوشيال ميديا. اخر نصيحه اقولها لك في الفيديو هو ان الهاشتاج هي اداه ضمن نظام كبير جدا، مش من اول مره هتنجح، وهي مش كل حاجه انت محتاجها علشان تنجح على السوشيال ميديا. ومش لازم تحط وقتك ومجهودك وطاقتك كلها في التركيز على الهاشتاجز بس، لانها لوحدها مش هتشهرك على السوشيال ميديا. وبكده نبقى وصلنا لنهايه حلقه النهارده. اتمنى انك تكون فعلا استفدت من المعلومات اللي انا قلتها في فيديو النهارده. ولو محتاج تسمع اكتر عن الموضوع ما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناه وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. اما بقى لو عندك اي سؤال او اي استفسار في حلقه النهارده او في الحلقات اللي فاتت، او حتى اقتراح للحلقات اللي جايه، تقدر تسيبها لي تحت في الكومنتس او تتواصل معايا على السوشيال ميديا فيسبوك انستجرام او تويتر، وانا ان شاء الله هرد عليك واساعدك بكل اللي اقدر عليه. اتمنى لكم كل التوفيق واشوفكم على خير.